السلام عليكم. أنا بنايس برايس اللي موجود بديربورن على وارين، مقابيل أسواق ومطعم الهدى أو ملحمة الهدى. يلا تعالوا نشوف أغراض الإمام الحسين، لأن هنا أرخص مكان تشترون منه جبب هو هنا. طبعا هاي الجبب كلها 35، ديزاينات كلش حلوة بيها، طبعا ما يبين كل زينة بالتصوير، كلش حلوات والله، أنواع وأشكال الديزاينات فيها. طبعا سويت هاي الفيديوهات أني صار لي يومين والله طالعة، بس إن شاء الله على حب الإمام الحسين ما يضيع الأجر. هواي ناس جاية من غير ولايات وما يندلون منين يشترون ملابس الإمام الحسين ورايات الإمام الحسين، فكل ما تشوفون شيء وتستفادون منه ادعوا الوالدين بالرحمة. شوف هاي كلش حلو هذا الديزاين. أرخص مكان للجبب $35 تلقونها بنايس برايس. لا تنسونا من الدعاء، وإن شاء الله يتقبل كل أعمالكم ويشافي مرضاكم.